من ضمن الاشياء الخطيرة جدا في الاسواق ديال البيع والشراء ديال الاضاحي ديال العيد هو ان هذه الاسواق كنلقاو فيها اربعة ديال الفئات، واسمعوني مزيان. دابا كنلقاو اربعة ديال الفئات. الفئة الاولى جاية تبيع الحواله، الفئة الثانية جاية تشري الحواله، الفئة الثالثة جاية تسرق، الفئة الرابعة جاية تنصب. لدرجة انه الاسواق ديال بيع الاضاحي كتقاسمها العصابات ديال الشفاره وديال النصابه بيناتهم كيقسموا داك السوق. كيقول لي شوف اخويا حنا غنشدوا هاد الجهة من داك السور لهاد الجهة، والاخرين كيقول لي صافي حنا نشدوا الجهة الاخرى، ما تدخلوا عندنا ما ندخلوا عندكم، اتفقنا. وكيبداو خدامين الشفاره وكيبداو خدامين النصابه. اللصوص طبعا كيعرفوا ان الناس جايبين معاهم الفلوس باش يشريوا الاضاحي ديال العيد، فكيخصهم يعملوا جميع الوسائل باش يحاولوا يسرقوا هذيك الفلوس. في الغالب كتكون كنقولوا حنا كيضربوا الجيوبه، او لا الا لقاو اي غفلة كيسرقوا الناس. والغفلة كتكون خصوصا مع الناس اللي كيمشيو يتقداو الحواله وكيديو معاهم وليداتهم. كيمشي الراجل وكتمشي معاه المراة وكيمشيو الدراري، هما نيتهم حسنه، الهدف ديالهم يفرحوا الوليدات ويحضروهم لهذيك التقاليد والعادات ديالنا ملي كنبغيو نمشيو نشريو هذاك الحولي ديال العيد. كتمشي المراة جاره الدراري والراجل غادي معاها، والراجل داير الفلوس في جيبو ولا مخليهم عند المراة، ولا المراة دايرة فلوسها حتى هي جايباهم معاها، ولكن مفتونين مع الدراري. انتم كتعرفوا الاسواق ملي كتدخلوا ليها، الاسواق ديال الاضاحي كيفاش دايرة، عامرة الناس من هنا ومن هنا، ما كتعرفش راسك انت معامن. والظاهرة الخطيرة اللي ولات في مجموعة ديال الاسواق وفي الفضاءات العمومية بصفة عامة، هو انك ملي كتدخل شي فضاء عمومي ما كتعرف راسك واش داخل تقضي اغراضك ولا داخل الحرب. كتحس دائما انه كاين شي وحدين اللي كيتسناوك غير تغفل باش يطيروا عليك، يا يسرقوك يا يديو لك رزقك، ينصبوا عليك. فالانسان ولا ما كيعرفش راسو هو فين، لانه للاسف ولات واحد المجموعة ديال النماذج البشرية كيخرجوا من ديورهم لهذا الهدف، اما يسرقوا اما ينصبوا. هذه هي وسيلتهم باش غيصوروا الفلوس. طبعا ماشي كل شيء، ولكن كاينه هذه الفئة للاسف في المجتمع وكتنغص علينا حياتنا. فهاد الاسرة اللي كتمشي تتقضى الاضحية ديال العيد كتكون مفتونه مع الدراري، وبالتالي كتكون لقمة سهلة عند مجموعة ديال اللصوص، ووسائلهم في السرقة متنوعة. كيسرقوا الناس اللي جايين يتقطعوا، وكيسرقوا البياعه والشرايه اللي كيدخلوا الفلوس ديال الحواله اللي باعوا، كيسرقوا الحواله واشياء كثيرة.